مرحبا للجميع. أنا متعود إنه كل سمستر أكتب شعر، أكتبه بنهاية السمستر، بس لظروف طارئة اضطريت إنه أكتب الشعر هذا. فالشعر يبدي إنه بيقول: نشكر ست زهراء يا زهرة الزهور، يا من عطرها أطيب من كل العطور، يا من علمتنا الأوزان والأفعال وحتى الجذور، كذلك علمتينا العربية المغربية، ونتمنى نتعلم المازرية. نشكر أختنا شذا اللي تعرفت عليها في السمستر الماضي. راح نبقى نتذكر شكيب اللي أحلى الجمل يجيب. ما راح ننسى أختنا رحاب اللي تترجم الجمل لأخونا شهاب. تظل على البال أختنا جاكلين أم العيون الحلوين. راح نتذكر هي أم العيون الكحيلة واللي تمتلك جمال عراقي وعيون جميلة. منو راح ينسى شهاب اللي بآخر امتحان غاب. نبقى نتذكر عبد الحكيم ويبقى بتصرفاته موزون وحكيم، قلبه طيب وحليم. حكيم الماضي حكم والمضارع يحكم، الجذر حاكم والوزن فعل والمصدر الحكمة. حكيم أبو الألوان ملون في كل زمان ومكان. وتبقى على البال جابرييلا اللي تقعد يم صديقتها المحبوبة مريم. مسرورة وفرحانة يعني اسم بهيجة، واللي دائما نشوفها مبتسمة وبهيجة. ما ننسى أختنا مريم الباكستانية واللي تحكي بطلاقة اللغة العربية. كذلك نعرف المحبوبة سحر اللي تمتلك معلومات بالعربي مثل البحر. وكلمة سحر ماضيها سحر، والجذر ساحر، والمضارع يسحر، والوزن فعل، والمصدر السحر. وأخيرا تقبلوا تحياتي أنا رعد اللي ما راح تشوفوني بعد.